يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. إن كان لا يرجو رضاك إلا المطيع إلى هداك، بمن يلوذ من عصاك، بمن يلوذ من عصاك. This Eid, while many people choose their new outfits for Eid with joy, in Gaza, many people are still waiting for the chance to feel the same happiness. For those people, it's more than just clothing. It's feeling of celebration, dignity and hope. Today we are providing Eid clothes to our families in northern Gaza to bring joy and happiness to their hearts. This effort is made possible by the generous donation from As-Salik. May Allah reward them with the best of rewards. ربكم فاغفروا، يأتي السحاب الممطر، يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. ربكم فاغفروا، يأتي السحاب الممطر، يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. ربكم فاغفروا، يأتي السحاب الممطر، يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. ربكم فاغفروا، يأتي السحاب الممطر، يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. ربكم فاغفروا، يأتي السحاب الممطر، يروي البلاد والعباد.